Hello hello, j'espère تكونوا لاباس عليكم وان فورم نتوما كتشوفوا لا فيديو. alors puisque كنتو بزاف اللي عجباتكم ليدي ديال انني نكون اون كولابوراسيون مع ماما في لي فيديو اللي كنعطيكم فيهم دي ريسيت، بزاف اللي عجبهم لا فيديو ديال الدواره عجباتهم ليدي، دوكو قلت علاش لا ما نبارطاجيش معكم حتى هاد المره هادي اون نوفيل ريسيت. وهاد المره هادي جبت لكم ان سابلي سالي ولا ان غاتو بالفرomاج رابي مالح زوين بنين خصوصا الناس اللي كيعجبوهم لي غاتو مالحين. المهم انا قدمت لكم هنايا الغاتو مع سلو، نتوما تقدروا تحطوه حتى بوحدو وكويت اتاي كيجي غزال وبنين. ما زيدش نطول عليكم، نخليكم مع المقادير وما الوالا. المهم الناس اللي بغاو يقدروا يوقفوا لا فيديو يقيدوا المقادير كاملين باش يوجدوهم، سينا الناس اللي غير كتفرج غادي تلقاو كلشي في لا فيديو اون باراليل. الوغ كيف ما شفتوا بالنسبه للعجينه غادي نحتاجو كيلو ديال الدقيق ولا الفورس. اهم حاجه هو يكون الدقيق الممتاز ديال الحلوه، وديجا غربلوه قبل ما تبداو بيه العجينه باش ما تكوالكمش. بالنسبه للفرماج عندي 5 الفرماجات، يمكن لكم تزيدوا لا بغيتو، ولكن من الافضل ما تنقصوش، حيتاش خاص لو غود الفرماج يكون حاضر. عارفين بلي غنزيدوه من بعد من الفوق، ولكن خاص يكون حاضر حتى في العجينه. من بعد زدنا البيض درنا 3 كبار، ولا كنتو بحال تستعملوا وحدين صغار زيدوا وحده باش يبقى القوام تقريبا متساوي. غنزيدوا معلقه صغيره ديال الابزار، عندي هنايا كاس ديال الزيت. باش نشرح لكم، كاين الناس اللي كيستعملوا غير الزيت كيديروا تقريبا واحد الكاس ونص حتى 2 كيسان ديال الزيت. حنا كنفضلوا نديروا واحد الكاس ديال الزيت ونص كاس اللي بقى كنزيدوه ديال الزبده. المذاق ديال الزبده صراحه كيجي زوين في اي حلوه كيف ما كانت. سو ما تعتمدوش بزاف على الزيت وحاولوا ديروا حتى الزبده. وصافي زدنا تقريبا واحد المعلقه كبيره بحال هكا ديال الخميره، معلقه لارب، مهم خميره بلديه، حيت من بعد كيف ما شفتوا غادي نزيدو خماره وحده، خميره كيميائيه. وصافي غادي نجمعوا كلشي. راه ما بانت واحد الحاجه حيت ماشي انا اللي حطيتها، دارتها ماما. ما بديتلاش البال صراحه حتى انا، حتى الفيديو هي دارت شويه ديال الملحه. بحال ديما ما ديروش بزاف، راه كاين الفرماج في التالي عاود. وصافي باش تجمعوا العجينه غادي تجمعوها بالحليب. انا هنايا تقريبا احتاجيت واحد 3 ديال الكيسان ديال الحليب، يعني ماشي نساترو كامل، نقولوا 3 الكيسان لان شاط واحد شويش في التالي. وصافي هنايا غادي تبدا تجمعها. غير هو قبل ما تجمعها حاولوا تدخلوا كاع المكونات في بعضها، حاولوا توزعوا داكشي اللي زدتو على الدقيق باش هكا ما يجيكمش بلاصه فيها لوغو وبلاصه لا. وصافي غادي تكمل الجميع، ومن بعد غادي ديركو تقريبا بحال خبز باش العجينه ترطاب وتولي سهله لا في الخدمه ولا في التقطاع وحتى في الطياب تجي مزيانه. فوالا بحال هكا العجينه من مول ما كتجمع غادي تبقى لك تقريبا بحال الشكل ديال الخبز، ولا نقولوا بحال الشكل ديال الخبز نيشان ماشي تقريبا، باش نخدموها مزيان ويكون قوامها قوام واحد، يعني المذاق يتفرق في العجينه كامله. صافي هذه العجينه ديالنا ما غادي نزيدوها من بعد حتى شي حاجه، حتى نفوتوا المرحله ديال التليك ديال العجينه ديال التقطاع، وعاد غادي ندهنوها. المهم هادشي غادي ندوزو له من بعد. فوالا نتوما انا نوريكم التكستور ديال العجينه كيفاش كتكون، ماشي هشيشه بزاف ولكن خفيفه في اليد، يعني ماشي واحد العجينه اللي كتبرك عليها وكتبقى قاصحه. صافي هنايا غادي ندلكها وغندوزو للستيب سويفونت. صافي هنايا قسمنا العجينه غير باش نسهلوا علينا العمليه ديال التليك ولا كيفاش غادي نطلقوها. غادي ندلكو كل قريصه بوحدها باش
حتى العجينه مني تجي ترتاح وهي متناسقه مع بعضها. صافي غادي ندير لكم داك الكويرات، غادي ندير ماشي انا غادي المهم دلكات داك الكويرات ب4 غادي ديرهم في بلاستيكه باش العجينه ما تيبس لكمش ولا ما دير لكمش واحد القشره من الفوق، وصافي غادي تحطهم يرتاحوا. وراه ماشي ضروري تخليهم يرتاحوا كاملين عاد تبدا، ولا غادي تحط مثلا هنا عندنا 4 غادي نحطوا غير 3 وغادي نبداو الخدمه بوحده نيشان. يعني ما غادي تسناوه يخمر، ما غادي تخليوهم كاملين يرتاحوا عاد تبداو الخدمه. فوالا هنايا غادي تشوفوا حطيتهم ب4 غير حيتاش كان عاد خاصني نمشي نجيب لها هذوك اللوحات فين غادي نطلقوا العجينه. سو قالت اوليو ما تخليهم بحال هكاك تغطيهم بالماء. فوالا كيف ما قلت لكم غير بين ما مشيت جبت لها اللوحات حتى الصراحه كنت غنتعطل واحد شويه. المهم هنا جبت لها جوج، تشوفوا هذيك اللي هي طويله وكاينه هذه، تقدروا تستعملوا اي حاجه مطلوقه عندكم ونقيه وتقدروا تحطوا عليها العجينه تقدروا تستعملوها. وصافي وغادي تكون عندنا هاد الولو هذا شنو كيقولوا نعوره باش تقطعوا يجيكم ديكور زوين. يا بسم الله. وهنا بدات ماما كتصوب كتطلق العجينه وانا غادي نصوب لها البيض اللي غادي ندهنوا به من الفوق من بعد. شوفوا انا البيض ما نقدرش نقول لكم وحده جوج ثلاثه، حيت انا تقريبا نصوب 10 اللي غسلت البيض، حيت كناخذوا غير الصفار بوحدو، ما كنزيدوا معاه حتى شي مكون اخر. الصفار بوحدو و اون فوا كدهنوا دغيا كيتقطع. نقدر نقول لكم حتى 10 د البيضات اللي باش دهنت. مهم تقدر الناس اللي بغات تزيد شي حاجه هكا باش تعاون بحال كيزيدوا ناس كافي، تقدري تزيدي بياض بيضه وحده بالحق باش تقوي الكميه، ولكن هنا استعملنا غير الصفار د البيض بوحدو. اي فوالا. المهم غادي نوريكم غير شي لقطات من تقطاع وتطليق العجينه، حيتاش ما كنظنش كل شي واحد غادي يحتاج عاد نشرح له كيفاش يطلقها ولا كيفاش يقطعها. هاد لقطات يكونوا غير باش تشوفوا السمك ديال العجينه وصافي. حيت نتوما شوفوا مثلا هنايا في التقطاع راه ماشي ضروري تقطعوه كيف ما قطعته انا درت له واحد الشكل ولا واحد لا فورم. نتوما ماشي مجبورين، ماشي حيت انا درته بحال هكا طويل وتنتوما مشروط عليكم ديروه. كل واحد يقطعو كيف ما بغى، اللي بغى يقطعو تريانغل ولا مدور ولا مربع. وسورتو راه كيجي زوين انك زعما اللي عنده الوقت يقطعو مربع وكيديروا فيه واحد النوايه في الوسط، حتى هو ما كيديروش فرماج، ما كيديروا نوايه حتى هو كيجي بنين بزاف. هنايا انا قطعته بقياس اللي جاني على يدي وصافي. وبيني وبينكم دابا كاين الكونفينمون، كل واحد قاطوه غيبقى عنده غيصوبو غير ياكلو هو، ما كاينش زعما عاد خاص البريستيج وغيجي شي واحد عندك ويشوف الكاطو هذا. واحد كيصوبو حيت مشهيه وكياكلو حيت مشهيه. بامبار كونفينمون ما كاين اللي غادي يجي عندك ويعيب عليك. مي كوميم كنبغيو نشوفوا واحد الحاجه زوينه قدام عينينا، واخا نكونوا غير حنا اللي غادي ناكلوها. داكشي داخل في داكشي السماق والتاويل. المهم راه تقدروا ديروا كيف ما بغيتو. انا هنا وراهم ماشي مقادين، حيت من بعد فاش غيطيبوا غادي يخمروا واحد شويه في الطياب فوالا. كيف ما قلت لكم راه نفس الشكل، غير هو لو بغيتو تسهل عليكم زعما الخدمه حاولوا العجينه تلقوها على شكل مربع ولا مستطيل هكا، ملي تقطعوها يجيكم داكشي قياس بلا ما عاد تطلقوا عاود. المهم وقيلا هذا الطبسيل الثالث اللي كنا صوبنا. حاولت غير نوريكم هكا شنو كندير. فمن ما كنسالي تستاف ديال العجينه في الطبسيل غادي ندهنها بالبيض اللي طربت معاكم قبيله. وكيف قلت لكم راه ماشي بيضه ماشي جوج ماشي ثلاثه، عولوا على تقريبا اكثر من 5 د البيضات. انا هنا كنت كندير تقريبا جوج بجوج ولا 3 ب3 بحال هكاك حتى ساليت، حيت ما كنتش عارفه شحال غادي خصني ديال البيض. صافي غادي ندهنو
داك الكاطو اللي صوبنا، وغادي نرشو عليه الفرماج غابي من الفوق. الفرماج راه كيبقى لكم الاختيار اي فرماج بغيتو، المهم غير باش كيعطينا المذاق والملوحه. فوالا هنايا كنرش الفرماج على الكاطو. سي فري كو تقدروا ترشوا على وحيده بوحيده، ولكن والله راه صعيب سورتو كاينه الكميه تبارك الله بزاف انك تبقى غادي بوحده شويه صعيبه. دوكو رشيت دقه واحده على الكاطو كامل. وهنايا كيفاش كيخرج من الفران. المهم كاين اللي يحمرو، كاين اللي يخليه مفتوح اكثر من هكا، ولكن الاهم هو المذاق. اهم حاجه هو المذاق. غادي تشوفوا ما كيلصقش، ولكن راه ما تنساوش دهنوا اللاطه ديالكم بالزيت ولا ديروا بابي كويسون قبل لا بغيتو. ودابا جات المرحله الاخيره، هو ان نديروه في دي بواط ونخبعوه. انا ما كنفرش تحت منه ميكا ولا فوق منه ميكا ولا في قلب ميكا ولا شي حاجه بحال هكا، حيت راه ما كيبردش، ما كيوليش بحال كنقول حنا كيولي بحال الكارطون، كيبقى كيف ما خرجناها له من الفرن. هنايا بغيت غير ندير لكم واحد النبذه على الكميه ولا داك العجينه شحال خرجت لنا تبارك الله. زعما واحد الكميه اللي مزيانه بالمقارنه مع المقادير ولا الثمن اللي كيطيح به هاد الكاطو هذا. اي فوالا المهم وصلنا لا فين ديال لا فيديو. جيسبر تكون عجباتكم وما يمكنش نساليها بلا ما ندير لكم اون بتيت بريزونطاسيون داكشي اللي وجدنا بو امبورط فين ولا كيفاش. المهم تشوفوا حتى دي زيدي كيفاش تقدروا تقدموه. انا حطيته مع سلو، نتوما تقدروا تحطوه مع اي حاجه واخا حتى بوحدو وكويداتاي، علاش لا. ومهم جيسبر يكون عجبكم بصحه وراحه. ولا كانوا كيعجبوكم بحال هذا الشكل ديال لي فيديو انني نبارطاجي معكم دي ريسيت انتريسون اللي تقدر تصوبوا ماما وتقدروا يفيدوكم ولا نشوفهم انهم يقدروا يعجبوكم، خليوها لي في لي كومونتير وانا جو سوي لا بور فو. سينو بالنسبه للناس اللي كملوا لا فيديو باقيين ما داروا ابوني، شنو كتسناو؟ هبطوا ديروا ابوني وخليو لي دي كومونتير، لو بوس بلو. جو فوز ام. سلام عليكم.